Bonjour bonjour، وينكم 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 يا جماعة؟ شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا لاباس، إن شاء الله تكونوا en très bonne forme، en très bonne santé. اليوم قبل كل شيء حبيت نقول bonne rentrée scolaire universitaire للصغيرات الكل، التلامذة الكل، إن شاء الله بالنجاح، إن شاء الله بالتوفيق، إن شاء الله ربي يجيب وجاياهم للضوء، إن شاء الله ربي يعطيهم الوقت الطيب surtout، وزيادة إن شاء الله ربي يفرح قلب كل maman قامت الصباح فرحانة بصغيرها وحضرت ال lunch box وحضرت ال goûter. ان شاء الله ربي يفرح الناس الكل، bien sûr فرحة نجاح وحدها. Alors اليوم بالمناسبة دي ما لقيتش خير من les fleurs و les plantes نبداو بهم ستوريات نتاعنا. Donc فما 4 ولا 5 plantes باش نصور لكم بالكعبة بالكعبة. باش نبدا لكم بال rose هذيا، شوفوا لي مبنزينها، راهي imposante، fleur artificielle تنقول لكم اسمها، la hauteur نتاعها 65 سنتيمتر. عرفتوها ال fleur هذه، نلقاوها ديما في les jardins هكا.